السلام عليكم جميعا. وقبل البداية في عملية الشرح أتمنى أن تكونوا كاملين في أحسن الأحوال إن شاء الله، نخرجوا من هذا الأوضاع التي يعيش فيه بلادنا والعالم بأسره في أقرب وقت، وما يتقص حتى واحد فينا ولا في العائلة ديالنا، غير نزيدو نصبروا شي شوية، ورجاء ما تغادروش البيوت ديالكم لأن المرض غادي يبدا ينتشر بواحد الشكل اللي هو كتير في هاد الأيام اللي جاية، واللي خرجتوا من الدار غادي يتشكل هاد الشي خطر على والديكم وعلى عائلتكم على نفسكم بطبيعة الحال. دونك اذا قبل ما نبداو في الدرس ديالنا نديرو كما تنديرو دائما رابيل ديال الدرس اللي شفنا من قبل. دونك الدرس اللي حنايا غادي نتكلموا عليه دونك هو الدرس ديال لو بروباغاسيون ريكتيلين دو لا لوميير. دونك في الدرس ديال لا بروباغاسيون ريكتيلين دو لا لوميير شفنا فيه 3 غران تيتر. دونك لو بروميير تيتر سي لا شومبر نوار. دونك كما شفتوا درنا لا ديفينيسيون دان شومبر نوار، قلنا بان لا شومبر نوار تكون بواط اوباك يعني ما تدوز لينا لا ضوء لا حتى حاجه، وفيها في التالي ديالها في لا فاس اريير اون فاس ترانسلوسيد اللي تنعيطوا لها ليكرون، ولا في لا فاس افون عندها واحد لو بوتي ترو تسموه ان ستينوبي. دونك لو برينسيپ ديال هاد لا شومبر نوار تعطينا واحد ليماج اللي هي اون ايماج انفيرسي. دونك وشفنا بان بور agir sur l'image تحتاج 3 ديال لي بارامتر، ولا يمكننا نغيروا هاد ليماج ب 3 بارامتر. دونك لو بروميير بارامتر سي لا ديستانس entre l'objet et l'historiope. دونك هاد لا ديستانس هادي من لوبجي هنايا اللي هو ا بي حتى لو ترو ديالو. دونك كما شفنا في الفيديو اللي درنا في القسم بان كل ما بدلنا هاد ديستانس هادي كل ما l'image تتبدل لينا. دونك lorsque cette distance augmente, l'image A', B' va diminuer. Donc le deuxième paramètre, c'est la distance entre le sténopé et l'écran. Donc, la distance entre le sténopé, le trou ou l'écran. Plus la distance كبرت كل ما l'image تكبر لينا. Donc lorsque cette distance augmente, l'image A', B' va diminuer. Ça va? Donc, آخر حاجة هنا le troisième paramètre هي la taille de l'ouverture. Donc, une grande ouverture de sténopé permet une image lumineuse moins faible. Donc, حنا شفنا هادشي في الكور ديالنا. Donc, le deuxième titre اللي شفنا حنايا هو les ombres. وشفنا حنايا فيها deux cas. Le premier cas اللي هو ملي تكون عندنا source lumineuse ponctuelle. ملي تكون عندنا source lumineuse ponctuelle أول حاجة تيكون عندنا le cône d'ombre, l'ombre portée ou l'ombre propre. Ou ملي تيكون عندنا في لو كا ديال سورس لومينو étendue تزاد لينا واحد l'ombre اللي تنسميوه حنايا لو بي نومبر. دونك حنايا ابري سا شفنا ليكليبس وشفنا فيها ليكليبس سوليل وليكليبس لونير. دونك في ليكليبس سوليل باش تكون عندنا هذا الفينومين هذا خص يكون عندنا la lune entre la terre ou le soleil. Ou pour observer ce phénomène là خص يكون عندنا l'image عفوا يكون عندنا soleil ou la lune ou la terre sur la même ligne. La même chose هنايا ملي تكون عندنا l'éclipse lunaire la terre هي اللي تكون جايه لنا في الوسط، وخص يكون كذلك soleil ou la terre ou la lune sur la même ligne. دونك دابا ندوزو للدرس الثاني ديالنا اللي هو لي لونتي ماس. دونك الدرس ديالنا ديال هذا النهار هما لي لونتي و بلو بارتيكولير لي لونتي ماس. دونك اول حاجه غادي نشوفوها في هذا الدرس سي كوا اون لونتي. دونك هاد لي لونتي اللي حنايا عندنا غادي نشوفوهم في هذه الحصه هذه. دونك غادي تكون تتمه للدرس اللي كنا شفناه في الحصه اللي قبل اللي هي لابليكاسيون دو لا بروباغاسيون ريكتيلين دو لا لوميير. دونك هذا الدرس هذا غادي يكون هو اون ابليكاسيون دو لا بروباغاسيون ريكتيلين دو لا لوميير. دونك كما تشوفوا هادو اللي هما هاد لي زوبجي اللي عندي كاملين ce sont des lentilles. Donc كما تشوفوا هاد لي لونتي شنو هو لو رول ديالهم؟ l'influence sur le passage des rayons. دونك كما تشوفوا ملي تكون عندي انايا هنايا واحد لو ريون دايز تحط لي قدام واحد لا لونتي شنو تدير هاد لا لونتي لهاد لو ريون هادي؟ اما تدير لنا لا كونفيرجونس ولا لا ديفيرجونس ديال هاد لي ريون، تثبت لينا في المسار ديالو في التراجيكتوار ديالو. دونك حنا في هاد الدرس هذا غادي نشوفوا اول حاجه
شنو هي هاد لا لونتي، وغادي نعطيوها وغادي نحاولوا نديروا لها واحد لا ديفينيسيون. بوي غادي نشوفوا هاد لي دومين اللي تنستعملوا فيهم لي لونتي، وعاد غادي نتكلموا على الخصائص ديالهم الفيزيائيه، وغادي نشوفوا كل وحده في هاد لي لونتي شنو يمكن لها دير لينا. دونك نبداو باول حاجه. شنو هما هاد لي لونتي؟ دونك اول حاجه، هاد لي لونتي بحال اللي تنستعملوهم حنايا، دونك يمكننا نلقاوهم في ان تيليسكوب. دونك التلسكوب هو اللي تنديروه باش نشوفوا لي زيطوال اللي هما بعادين علينا. وخلاص لي لونتي كما تتعرفوهم تنستعملوهم بزاف في لي لونيات، اما شي واحد اللي هو بعيد علينا ما تيمكنناش نشوفوه، ولا الناس اللي تيكون عندهم مشكل في النظر، دونك تيقربوا لهم داكشي اللي هو ما يمكن لهمش يشوفوه اللي هو بعيد. اولا الناس اللي هما كبارين شويه في السن اللي عندهم مشكله باش يشوفوا داكشي اللي قريب ليهم بزاف، ما يمكن لهمش يقراو الكتابه. خلاص تنستعملوا كذلك العدسات ف تنستعملوهم في لي كاميرا، تنستعملوهم في بزاف ديال الامور واحد اخرى. دونك حنايا بصفه عامه تنقولوا بان لو رول ديال لي لونتي هو لا كوريكسيون ديال لا في، تيديروا لنا واحد لا كوريكسيون، اما تيكبروا لينا او لا تيصغروا لينا. بحال دابا شي حاجه اللي هي صغيره بزاف يمكنناش نشوفوها حنايا، غادي نستعملوا ان ميكروسكوب اللي ما يمكنناش نشوف. مثلا عندنا واحد الخليه يمكنناش نشوفوها، عندنا دي باكتيري ما يمكنناش نشوفوهم. دونك في هذا لو كا هذا غادي نستعملوا حنايا واحد الميكروسكوب. دونك اول حاجه كوم ديفينيسيون كما تشوفوا درنا قبيله الصوره خديناها قبيلات. دونك هادو سي سون دي لونتي. هاد لي لونتي اما تيكون عندهم جوج الوجهين، الوجه الاول والوجه الثاني، لي دو فاس، بروميير فاس ولا دوزيام فاس اللي هما سفيريك، عباره عن عندهم شكل دائري. او لا تكون عنده واحد لا فاس اللي الشكل ديالها دائري، ولا دوزيام فاس اللي الشكل ديالها اللي هي بلان جايه مستويه. دونك كيما تشوفوا بان كاملين هاد لي لونتي سو سون دي ميليو اللي هما ترونسبارون. ميمكنناش نجيبو واحد لا لونتي وتكون فيها واحد الميليو اللي هي ترونسليسيد ولا ميليو اوباك، ضروري تكون هاد لي لونتي عباره عن واحد الميليو اللي هو ميليو ترونسبارون. دونك كيما الدرس اللي صيفط لكم، دونك اول حاجه لا ديفينيسيون ديال لونتي. دونك اون لونتي c'est un milieu transparent. Donc c'est un milieu transparent en verre ou en plastique. Donc اما تنستعملوا الفير او لا البلاستيك، او لا تنحاولوا نديروا واحد لالياج، واحد الميلونج بيناتهم باش ديك لا لونتي اللي تكون عندنا واخا تطيح واخا تتضرب مع شي حاجه ما تتهرش. وهذا هما اللي تيتسموا لانكاساب اللي تيستعملوهم بزاف الناس في لي فير اللي تيكونوا دايرينهم في النظر. دونك il est limité par deux surfaces dont une او موان، يعني غير وحده فيهم ماشي بالضروره بجوج بيهم يكونوا سفيريك. دونك كما تشوفوا في هاد اللي عندنا هنايا، الاولانيه سفيريك والدوزيام هي سفيريك، عاوتاني لا بروميير اي لا دوزيام. هنايا لا بروميير الي سفيريك، لا دوزيام الي بلان. دونك عاوتاني هنايا بجوجهم سفيريك. دونك ندوزو دابا الكلاسيفيكاسيون ديال لي لونتي. دونك الكلاسيفيكاسيون عندنا دو تيب باش نديرو كلاسيفيكاسيون. اما تديروا له كلاسيفيكاسيون من ناحيه جيومتريك الشكل ديالهم الهندسي، او لا غادي يديروا كلاسيفيكاسيون فيزيك. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون جيومتريك، دونك كما تشوفوا هادو لي لونتي مقارنه مع هاد الشيء اللي تحت منهم، شنو هو الفرق اللي بيناتهم؟ الفرق اللي بيناتهم وهو بان هاد الفوقانيين نلاحظوا هاد الطرف ديالهم مع الوسط ديالهم، تلاحظوا بان الطرف ديالهم رقيق مقارنه مع الوسط ديالهم. دونك غادي نقولوا بان هاد لي تيب اللي عندنا في الاول هما اللي تنسميوهم لي لونتي اللي تيكون عندهم لو بور مانز، اي العدسات اللي تيكون ما يسمى عدسات رقيقه. الجنب ديالهم التحتاني هو جنب اللي هو رقيق مقارنه مع الوسط ديالهم. لاحظوا الثانيه كذلك نفس الشيء، الاخير ديالها الطرف ديالها رقيق مقارنه مع الوسط، بينما الثالثه لا ميم شوز الطرف ديالها رقيق مقارنه مع الوسط. دونك عاوتاني هنايا في لو دوزيام تيب عندنا تلاحظوا عاوتاني لو بور ديالها
مع الميليو ديالها. دونك لو بور ديالها اي بلو ايبي مقارنة مع لو سونتر ديالها. دونك في هاد لوكا هذا غادي نقولوا بان لو بور ديال هاد لا لونتي هادي سي ان بور ايبي اللي بالعربية نعطيو لها سميكة، عدسة سميكة. لا دوزيام لا ميم شوز، تنقارنوا لو سونتر ديالها مع لو بور ديالها وتلقاو بان هاد لو بور بلو ايبي مقارنة مع الوسط. دونك غادي نقولوا بان هاد لا لونتي سي اون لونتي والابور épais. La dernière, la même chose. Donc la première classification هي تنديروا الكلاسيفيكاسيون غير من ناحيه ديال الشوفه ديالنا تنشوفوها تنقلبوها حنا بيدينا وتنقولوا بان هاد لا لونتي واش هي لونتي ابور مانس ولا ابور ايبي. دونك une lentille est dit mince si son diamètre est très grand devant son épaisseur. Donc la deuxième classification هي الكلاسيفيكاسيون physique de la lentille. دونك ندوزو حنايا غادي نشوفو بالنسبه لهاد لي لونتي اللي حنايا عندنا. دونك اون فوا انفوايي ان رايون لومينو اللي هو باراليل. دونك كما تشوفوا عندنا ان رايون لومينو باراليل وهاد لا لونتي كما شفنا عاد دابا تنقارنوا الوسط ديالها لو سونتر ديالها مع لو بور ديالها تلقاو بان لو بور ديالها كبر من لو سونتر ديالها. دونك هاد لا بروميير لونتي غادي نسميوها اون لونتي ايبي ابور ايبي. دونك هاد لا لونتي هادي ملي تيدوزو منها لي غيون تعطينا من بعد دي غيون اللي هما ديفيرجون. بالنسبه لو دوزيام كا غادي نشوفوا بان هاد لي لونتي هادو ولا هاد لا لونتي هادي لو بور ديالها اي بلو ماس كو لو سونتر. دونك غادي نعيطوا لهاد لا لونتي ابور ماس. دونك في هاد لو كا هذا تلقاو بان عندنا دي غيون قبل لا لونتي اللي هما غيون باراليل من بعد لا لونتي غادي يولي واحد لي غيون اللي هما كونفيرجونت. دونك غادي نسميوها هاد لا لونتي هادي سي اون لونتي كونفيرجونت. دونك كيما حنايا شفنا في هاد لي دو كا هذا بروميير كا اي لو دوزيام كا. لو بروميير كا عندنا واحد لا لونتي ايبي لو دوزيام كا عندنا لونتي mince. Donc في le premier cas تيكون عندنا un faisceau lumineux parallèle غادي تعطينا من بعد منها un faisceau lumineux divergent. في le deuxième cas غادي نلقاو واحد le faisceau lumineux convergent. Donc jusqu'à maintenant on a vu la définition d'une lentille. شفنا la classification ديال هاد لي lentilles اما classification physique ولا classification géométrique. Donc كنا في la classification physique بأن les lentilles minces ce sont des lentilles convergentes بينما les lentilles épais ce sont des lentilles convergentes. دونك دابا اللي مشيت حتى قلت لشي واحد فيكم يرسم لي شي لونتي ويختار مع لاطوطو اما يختارها ايبي ولا يختارها مانس. دونك كاين فيكم اللي غادي يمشي يرسمها بحال هاد الطريقه اللي مشى يرسم واحد لا لونتي اللي هي لونتي مانس. كاين شي واحد فيكم اللي غادي يمشي يرسمها بهاد الطريقه كاين اللي غادي يمشي يرسمها بهاد الطريقه. دونك كل واحد فيكم كي غادي يدير يرسمها. عاوتاني ملي مشى شي واحد فيكم باغي يرسم لونتي ايبي كاين اللي يرسمهم بحال هكا بحال اللي يرسم هكا. دونك حنايا بوغ نورماليزي هاد الدومين هذا ما يبقى كل واحد ملي غنبغيو نديرو لا بريزونطاسيون ديال لي لونتي يكون هادشي نورماليزي يعني تنرسمها بنفس الطريقه. دونك لي سيانتيفيك بصفه عامه خداو هاد لا ريبريزونطاسيون. دونك pour présenter une lentille convergente on va utiliser un petit segment qui comporte deux flèches orientées vers donc orienté vers l'extérieur. Donc le deuxième cas, puisqu'on a une lentille divergente, la même chose, on a un petit segment, où on a deux flèches. Les flèches sont orientées vers l'intérieur. Donc هذا هو باش نميزو ما بين lentille convergente و lentille divergente. كما شفنا بان la lentille convergente c'est une lentille mince. ولا لونتي ديفيرجونت تي لونتي اللي هي ايبي. دونك تنزيدو عليها واحد الحاجه واحده اخرى تناخذو في لو ميليو في لو سونتر واحد البوين اللي يسميوه دائما سي بوين او اللي تنعيطوا لها سي لو سونتر اوبتيك. وفي هذا البوين او
اللي هو لو سونتر اوبتيك تجيو تناخدو واحد لا ليني تكون بيربونديكولار افيك لا لونتي اللي تسميوها لاكس برينسيبال اوبتيك. دوزيام شوز لا ميم شوز عاوتاني في لو كاد ديال لي لونتي ديفيرجونت. دونك بوغ ريزومي حنا غادي نتكلموا على لي دو كا ديال لي لونتي كونفيرجونت و لونتي ديفيرجونت، لكن في هذه التتمه ديال الدرس ما غاديش نتكلموا على لي لونتي ديفيرجونت، نوقفوا لحد الان ما غاديش نبقاو نتكلموا عليهم، نتكلموا فقط على لي لونتي كونفيرجونت. دونك لي لونتي كونفيرجونت اللي قلنا هما سو سون دي لونتي مانس. دونك اول حاجه الكاركتيرستيك ديال هاد لي لونتي مانس، اول حاجه لو فويي برينسيبال ايماج. دونك شنو هو لو فويي برينسيبال ايماج؟ دونك كما شفنا قبيله في ليكسبيريونس، دونك ملي تنصيفطو حنايا واحد لو غيون لومينو ولا ان فيسو لومينو باراليل، هاد الفيسو لومينو تيعطيني من بعد منها واحد الفيسو لومينو اللي هو كونفيرجون، دونك يتجمع لينا في نقطه واحده. دونك هاد البوان اللي تجمعوا فيها هاد لو غيون، جميع هاد لي غيون هادو تسميوها لو فوايي برينسيبال ايماج. هاد لو فوايي برينسيبال ايماج ترمزوا لها باف بريم. دونك on observe que le faisceau s'émerge à travers la lentille et se conserve, se converge en un point اللي هي البوان اف بريم. دونك هاد البوان اف بريم تسميوه الفويي برينسيبال ايماج، وتنجيو تناخدو في لافاس اوبوزي ديالها دونك واحد البوان واحد اخر تسميوه البوان اف، واللي كانت هادي فويي برينسيبال ايماج الاخرى غادي تكون فويي برينسيبال اوبجي. دونك اهم شيء خصنا نحافظوا عليها هي لا ديستونس ما بين او و اف بريم، خصها تكون لا ميم ما بين او و اف. دونك دابا شفنا دو بوان نعقلوا عليهم مزيان. البوان الاولانيه اللي هي الفوايي برينسيبال ايماج، والبوان الثانيه اللي هي الفوايي برينسيبال اوبجي، وخلاص دائما تنزيدوا عليهم هاد البوان او اللي هي لو سونتر اوبتيك. دونك دوزيام كاركتيرستيك اللي هي لا ديستونس فوكال. دونك شنو هي لا ديستونس فوكال؟ دونك لا ديستونس فوكال هي لا ديستونس ما بين بوان او والبوان اف بريم، دائما في لا نوطاسيون ديالها دونك تنرمزوا لها باف مينوسكول. دونك هذه هي لا ديستونس من هذا البوان حتى لهذا البوان، غادي نسميوها فوايي فوان لا ديستونس فوكال. دونك لا ديرنيير شوز اللي هي لا فيرجونس ديال لونتي. دونك شنو هي لا فيرجونس ديال لونتي اللي هي تنسميوها بالعربيه قوته عاده؟ دونك حنايا غادي نشوفوا دابا واحد ليكسبيريونس اللي غادي تساعدنا باش نفهموا هاد لا نوسيون. دونك كما تشوفوا عندنا حنايا لونتي مانس. دونك لونتي مانس سيتو لونتي كونفيرجونت، عندنا دي ريون اللي هما لي ريون باراليل افون لا لونتي و ابري لا لونتي. هاد لي ريون غادي يوليو ولا ان فيسو اللي هو ان فيسو كونفيرجون. دونك هاد الفيسو كونفيرجون تجمع لينا كامل اون سول بوان. هاد البوان هادي اللي تسميوها فوايي ايماج، فوايي ايماج اللي تسميوها ترمزوا لها باف بريم. دونك هاد لا ديستونس اللي ما بين هاد البوان و لا لونتي ديالنا هي تسميوها لا ديستونس فوكال. دونك مانتونون اون فا اسيي دو ريدوير سيت ديستونس صافي. دونك نحاولوا نصغروها. دونك كما لاحظتوا بان هاد لا ديستونس صغارت لينا. دونك هاد لا ديستونس دابا بما انها لا ديستونس صغارت تولي لي هاد لا لونتي اكثر قوه، عندها واحد لا فيرجونس اللي هي كثيره. دونك شنو درنا حنايا دابا؟ صغرنا لا ديستونس. دونك شنو هي العلاقه دابا ما بين هاد لا فيرجونس وما بين لا ديستونس فوكال؟ دونك كل ما صغرت لا ديستونس فوكال كل ما لا فيرجونس كبرات. دونك العلاقه بيناتهم سي اون ريلاسيون انفيرسي. دونك لذلك حنايا دابا هاد la vergence غادي نعطيوها كوم définition c'est l'inverse de la distance focale. Donc la vergence est une grandeur physique. Donc la grandeur physique elle est notée C et elle va exprimer la capacité d'une lentille à faire converger les faisceaux lumineux qu'elle reçoit. Donc la capacité يعني القدرة ديالها
باش هاد لا لونتي هادي شنو دير لينا؟ تدينا لا كونفيرجونس، تجمع لينا الاشعه. وكل ما هاد لا لونتي قدها تجمع لينا الاشعه في واحد المسافه اللي هي قليله، كل ما كانت هاد لا لونتي عندها واحد لا فيرجونس اللي هي كبيره بزاف. دونك هاد لا فيرجونس ديال لونتي سي لانفيرس دو لا ديستونس فوكال. دونك كما شفنا كل ما كانت هاد لا ديستونس فوكال صغيره كل ما كانت لا فيرجونس كبيره، وكل ما كانت لا ديستونس فوكال كبيره كل ما كانت لا فيرجونس صغيره. دونك هاد لا فيرجونس هادي دونك هي لانفيرس ديال لا ديستونس فوكال. بما ان لا ديستونس فوكال سي اون ديستونس، دونك غادي تكون لونيتي ديالها في سيستم انترناسيونال سي لو متر. دونك لو متر اللي ترمزولو بالام. وكم اونيتي ديال لا فيرجونس غادي يكون هو لانفيرس ديال لو متر. دونك العلماء جمعوا كاملين وعطاوها واحد لو نوم اللي تسموها ديوبتري. اليوبتري. دونك هذا هو لو سامبول ديال اليوبتري، بحال اللي غادي نرسمو رقم 8 غير ما تنكملوش ديك الكتابه ديالنا صافي. دونك هي تسموها ديوبتري. دونك لا فيرجونس ديال لونتي augmente si la distance focale va diminuer. Donc d'abord شفنا في هذا deuxième partie de cours ديالنا les caractéristiques ديال لي لونتي مانس. كما قلنا بان ما غاديش نتكلموا على لي لونتي ديفيرجون، غنتكلموا فقط على لي لونتي كونفيرجون. دونك هما هاد لي كاركتيرستيك عندنا 4 caractéristiques. Le premier c'est le foyer principal image وتنزيدو معاه الفوايي برينسيبال اوبجي. دونك شنو هي لا غولاسيون بين هاد لي دو؟ بان الفوايي برينسيبال ايماج هو لو سيميتري ديال الفوايي برينسيبال اوبجي بارابور لو سونتر اوبتيك ديالنا. دونك هي لا بروميير شوز. لا دوزيام شوز اللي عندنا حنايا هي لا ديستونس فوكال. خلاص في الاولى حنا تكلمنا على جوج، تكلمنا على ديستونس على عفوا على الفوايي برينسيبال ايماج والفوايي برينسيبال اوبجي. دونك هادو لي دو كاركتيرستيك. لا تروازيام هي لا ديستونس فوكال. دونك قلنا لا ديستونس فوكال هي لا ديستونس اونتر لو سونتر اوبتيك اللي هو او و الفوايي برينسيبال ايماج ولا الفوايي برينسيبال اوبجي. دونك الكاتريام كاركتيرستيك اللي عندنا هنايا اللي هي لا فيرجونس. وشفنا بان لا فيرجونس هي لانفيرس ديال لا ديستونس فوكال. دونك غادي نوقفوا دابا الكور حد لهنايا. اللي كان عنده شي سؤال ولا شي حاجه يحاول يصيفطها لنا. دونك لقاؤنا من بعد ما تسمعوا هذا الفيديو مزيان ما تبخلوش بالاسئله ديالكم. وكما قلت لكم قبل علينا هذا الشيء اللي عطى الله هاد الساعه حاولنا نشرحوا الدرس بالاليات اللي عندنا اللي هي جد تقليديه. السلام عليكم.